اسمع عندي لك مفاجأة. يلا سمعني. على المربد اسمع دوم واشبع ضحك عيش. محمد وربعه هناك. الاشتراك بالقناة الأرشيف الإذاعي. لا غلط، هذا الدار مزاحف. عافك من الدارمي واسمع قفل التحشيش. ها اخويا كامل، ايش قاعد تسوي؟ جاي انفخ اليوتيوب واجهز لقادم المواعيد. غيري قاعد جوارديولا. شنو خالي؟ بس لا تريد تطير. لا اريد اسبح. يما اياد على كيفك، خلي نشوف خالك ايش بيه. ايش بيه خاله؟ قابل قاعد يشقق بهدومه. هناء ناوشيني هاي القنينه ليمك. ها هنا الحكي هسه افتهمت. خالي من الصبح وقول هيك. ها اياد شنو؟ يما الموضوع ما بي. خالي يريد يبيع شلغم وجاي يحضر اليوتيوب مال عربانه والقنينه اللي يريد يطبخ عليها. لا يا شلغم على هالسالفه، ولك يا عربانه يا لبلبي، احنا راح نصير شوندر. اخويا كامل شي جاك؟ الصبح تريقت على حسب الاصول، شنو صار وظليت هيش تحكي؟ خالص والله بس لا سخنت. اقول لك يما سوي لنا كمادات خلي نبرد اليوتيوب. اقصد خلي نخليهن على خالي لا يشمر. والله انتم مو صوتكم، صوتي انا اللي جاي احضر بطريق النجاة من الامطار والسيول اللي راح تجينا. يا صدق تحكي خويا، قول يا الله وين السيول والامطار؟ سيول وامطار زين. اليوتيوب افتهمناه تصعد عليه بالماي. القنينه هاي شنو موضوعها؟ هاي قنينة اكسجين. وش تسوي بيها؟ راح تلحم الجسر مثلا؟ لا يا غبي، ولك هاي اكسجين مال غوص، وهاي البدله على قد يشوفها خليه البسها. صديق كذب خويا، وين احنا بالاسكيمو؟ اي خالي هسه صرت كأنك كبير مال بطاريق. ها شلوني؟ خويا كامل شكلك يضحك. خالي بس اخلي عليك الجدر تصير قنديل البحر. ظليتوا تضحكون مو بسيطه. خل نغرق وتشوفون ياهو اللي يساعدكم، الا اخليكم تصيرون طعام للحيتان والدلافين. ايش عندك قبطان نامق جد عدنان؟ خويا كامل صدق هذا الشتاء بيه خيرات وامطار هوايه حسب ما يقولون بالنشره الجويه، لكن احنا بالبصره ما اعتقد نوصل لمرحله نحتاج ملابس وادوات الغوص. الارصاد مو كل شيء يقولون صحيح، والحذر غلب القدر. اي صحيح خالي، لكن بحدود العقل والمنطق. يعني شلون؟ والخشب الجايبه برا شو اسوي بيه؟ خشب؟ شنو؟ وعلم الرايده؟ جبت 4 طبقات خشب و5 سيوره صاج. ها خالي شنو؟ تريد تفصل غرفه مال اخشاب؟ احكيها بس لا تريد تعرس. تعال خير خويا. يا بنطونا مجال يا عريس يا هلاهل، هذا الخشب قلت افصل منه بلم صغير خاف نفيض نصعد بيه. اقول لك خالي ترى انت كلش رايح بعيد. زين هسه شو اسوي بالخشب؟ انا اقول لك شو نسوي بيه. يمه طلع لنا سمكات وملحيهن خلينا نشوي. ها اي نشوي، والمثل يقول السمكه ما تاكلك اشويها. تسأل على الخال هذا أنا على المربد بكل يوم تسمع نكاتي. خالي وقف خالي. قفلت. قفل التحشيش. هاي شنو النبيح؟ خاف طب كلب للبيت؟ لا يما خاف هذا خالي. يا خالك ينبح. اذا جاء كل شيء يسوي. السلام عليكم. اكو كلب بالبيت؟ عبالنا انت. شنو؟ لا عبالنا انت تعرف وقلنا نسألك. هي هاي العايزه النوب كلاب بالبيت. محمد انا البارحه سمعتك تحكي بالتليفون. هيك انت تحكي وياها وانت مو يا كلب. انا سمعتك تقول له اريد كلب على عرفك. هو كلب واقول له شوف لي كلب على عرفك. محمد هاي سوالفك بطلها، اعترف وين ضام الكلب. محمد احكي ولا تتعبني، اذا جايب كلب للبيت قل لي لا تخلينا نأذيك. يما انا بصراحه يما لا تظل تجرجر. وين ضام الكلب؟ بالكنتور. اصخام بوجهك، اكو واحد يضم كلب بالكنتور؟ مو الفرو مالته كنا قمصله فخليته بالكنتور. تالي عمرنا نشوف كلب بالكنتور. كيفك يتبادلوا وياه تروح الكنتور يجيبه بشربايتك؟ محمد هسه تاخذ الكلب وترجعه مين ما جبته؟ يما بس فهميني، انا الكلب اللي جبته ترى مو كلب عادي، كلب انجليزي مترجم. جايب لك فيلم. خالي هذا الكلب من فصيله نادره. شلون يعني؟ يعني خالي مثلا هسه انت بعد عمر طويل اذا متت عادي فدوه، عندي خوال غيرك، خالي جواد، خالي نزار، خالي جبار، بس الكلب اذا مات قوه تحصل مثله، نوعيته ممتازه.
نوعية ممتازة، فول مواصفات، الكلب ما يبقى ببيتي. خالد شو تسوي بعد؟ شوف لك مكان. قصدها على الكلب مو علي. محمد لو أنا لو كلب. خالد ذني اكيد راح اختار امي. هم رجع علي بابا قصدها على الكلب. يمه انت بس خلي افهمك لحظه، هذا الكلب اللي جبته للبيت لاسباب، اولا للحراسه، وثانيا هو من فصيله نادره، يعني اذا نزوجه ويصير عنده كلاب صغار نقدر نبيعهن، يعني يصير مشروع تجاري. هو احنا محتارين شلون نزوج خالك؟ انه بنزوج كلب؟ الكلب وراه فلوس خالد، شنو وراه؟ ام محمد خويا اذا حكي محمد صحيح هذا خوش مشروع. ها خويا صرت ويا ضدي؟ لا مو ضدك، بس انا اقول هذا المشروع اذا بيه خبزه ليش لا؟ ما عندي مشكلة، سووا مشاريعكم برا، الكلب ما يبقى ببيتي. يلا خالد شابع شو تسوي؟ قصدها على الكلب مو علي. يمه بس خلي افهمك، وين انسانيتك؟ وين حنانك؟ وين الرفق بالحيوان؟ يمه هذا الكلب انضرب بيه المثل بالوفاء، مره سالوا الكلب قالوا له عجب انت حيوان وعندك وفاه، باوع الكلب عليهم وقال لهم ايش قالهم؟ شابع الكلب شو يقول لهم؟ ما عندي مشكلة، تربي كلب أو بزون أو خروف، أنا مو ضد تربية الحيوان بس مو بالبيت، سوي لي المكان خاص، بالحديقة بالسطح، بس بداخل البيت ما يصير. سمعت خالي؟ قصدها على الكلب مو علي. يا الضايج ومهموم ما تقدر تعيش من الحضنة اليوم، اسمع التحشيش. قفل التحشيش. سلامتك خوي سلامتك. هاي يمه خالد طلع من البنج؟ اي طلع. وين راح؟ لا يمه موجود بس طلع من البنج. روح صحي له قولي له جو خطار. اصيح المن هذا هو بشربايته بس طلع من البنج. عود انا وصيته، شو وصيته؟ قلت له لا تطلع من البنج طسات، اطلع من الدوشيش. الحمد لله فتح عيونه وانتبه وعرفني وتذكرني. شيني كان اسير حرامات، كان صورته من يهدي بالبنج بشرفي، كان صار تشيس. عيب يمه هذا خالك شلون تسوي به هيك؟ هو بس انا كل اللي يطلعون من البنج عاد الامام ما يلحقهم بالتعشيش، وهاي فرصه تصورهم وتنزلهم. همزين طلع من البنج قبل لا تجي. سلامتك خالي سلامتك. خالي محمد بيني وبين الموت شعره. خلاه اخذ له خط بلكي اقطعها. انت ايش بيك تفاول على خالك؟ يما هذول جماعتي اجوا يشوفون خالي اكيد وصلوا. يما شلون يطبون عليه وهو بهيج حاله؟ وين طابين عليه؟ الحمام. يا الله تفضلوا حبايبي تفضلوا. مرحبا خاله، ان شاء الله اخر الحزان بسلامة الحجي. يما هذا تو جاي من فاتحه صار عنده خبط عوفي. الحمد لله على سلامة الحجي، ما شاء الله ما شاء الله. شنو الوجه منور ولا عبالك مسوي عملية؟ شنو تعال انطيني بوسه. خاله موت الرجال على كيفك. خاله ترى الخال عزيز، اذا ما اشب قنا وحضننا ما احسب روحي جاي. شلونك خالي؟ منو؟ شنو داق الباب عليك؟ احنا اول ما سمعنا الخبر رحنا للمغسل. يما بيش طالب الرجال؟ يلا محمد خويا فرش لنا وقعد خالك خليه ياكل ويانا. ايش جبتوا؟ كباب ومندي وسمك وكبه وبرياني. خير من الله اكل هواي. اذا تردون جناز اخبر لكم ابن عمتي. ابن عمتك جناز؟ لا عادي، اذا ما يكفي الاكل نجيب بعد. يما على كيفكم، ترى اكو مرضى هواي برتها وكلهم محتاجين الراحه والهدوء. يمكن اكو هدوء بالجدر، نزلتوا له بالسياره. محمد شوف جماعتك ترى خبصه بالمستشفى. يما غير فرحانين، هو الخال يوميا مسوي عمليه، هي مره بالعمر. منك المال ومنها العيال ان شاء الله. ولك عمليه مو معرس. انت وجماعتك بيكم شي، الرجال تو طالع من العمليه جايبي له اكل مال 4 بيوت المن. خاله لازم يعوض، غير تو طالع من العمليات. اقول لك هو شنو عمليته؟ قسطره فتحوا له 4 شرايين. ايه بلكي يخف الازدحام. 4 شرايين مو 4 شوارع. خاله ما دام فتحتوا شرايين لازم اكو شيء يمشي بيهن، راح نمشي له كباب وبرياني. ادري فاتحين الشرايين لو فاتحين شهيته. هاي شنو هالجدوره؟ شنو هالصوت؟ انا بغرفتي وشميت الريحه. ايه قلنا الطبخ هنا والشادر قبال بيت ابو عماد. يا شادر كان غير الخال سوى عمليه الى رحمه الله في جنات النعيم. دكتور الحقني، ذولا جماعة ابني عود جايين يزورون اخوي، مسوي عملية قلبوها مطعم وسوالف. هذا شلون حكي؟ بابا هاي المستشفى مو مطعم. يلا تفضلوا طلعوا برا، لازم تراعون المريض والمرضى البقيه. هو هيش لي يزور مريض بمستشفى؟ فتحوا شادر ثاني شباب. دكتور رحمة الوالديك، انا اقدر هسه اكل طبيعي؟ تقدر حجي، بس لا دهن، لا سكريات، لا نشويات، لا بقوليات، لا حلويات. هاي هي راح اضل اكل بروحي.